السلام عليكم ومرحبا في دروس الصباح. في هاد الابيزود ان شاء الله اللي غادي نشوف فيها لوريجين دي تيغ ماناجمنت. ديجا شفنا في البروميير ابيزود شفنا لانتيغي دي ماناجمنت، سيتادير شفنا الفائده ديال الماناجمنت، فاش كتنفعنا هاد الماناجمنت هادي. دونك في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لوريجين دي تيغ ماناجمنت وغادي نشوفوا ان شاء الله ابري ديفينيسيون دي ماناجمنت. دونك فوالا غنشوفوا الاصل ديال هاد لو مو ماناجمنت منين جا. Le terme management est dérivé d'un vieux mot français ménagement, signifie gérer l'équipe et les moyens comme les stocks des produits alimentaires, des ménages. Donc voilà, le terme management مشتق من كلمة فرنسية اللي هي ميناجمون، اللي كتعني ليا جيري ليكيب، كتسير ليا واحد ليكيب كتجيريه. باغ اكزومبل كيفاش كتجيري هاد ليكيب؟ باغ اكزومبل كاين لي زوفري، نتا ماناجر في لونتربريز ديال واحد المدير، دونك فوالا كتسير ليا واحد ليكيب دونك ديال لي زوفري او بيان لي زومبلويي، كتسيرهم انت كتقول لي شوف هاد الطاش ديالك شنو غادي دير فيها، تعطي الطون شحال خاصك تسيري هاد الطاش اكسيتيرا. ابخي غادي دير واحد الطاش اوتر طاش هكا، يعني كتعطي مهام، كتوزع المهام، كلشي بين يديك نتايا، انت هو الماناجر. باغ اكزومبل لي مويان كوم لي ستوك، وكتجيري ليا ليكيب. هاد الماناجمنت هادي اونسيان في القديم اش كتعني؟ كتعني هي جيري ليكيب لي مويان كوم لي ستوك دي برودوي اليمونتير، وكتسير ليا باغ اكزومبل بحال هنايا عطينا مثال لي ستوك دي برودوي اليمونتير. دونك ستوك ديال هذوك المنتوجات الغذائيه دي ميناج، ديال لي ميناج. الميناج راه ديجا عرفتو الميناج في الانتروداكسيون ليكونومي، سيتادير الميناج هو اي شخص، يعني اي بيرسون اللي عنده واحد الغوفوني في جيبو، كيف ما شفتوني في الماكرو ايكونومي. دونك فوالا لو تيرم مودرن اكشيالمون دابا هذا اونسيان، هاد لو تيرم ماناجمنت لي جيري ليكيب اي لي مويان، ou bien نقدر نقول في هاد لي مويان نقدر نقول لي ريسورس، هذا اونسيان ديفينيسيون لو تيرم اونسيان. مي هاد لو تيرم مودرن اكشيالمون اش كتعني؟ الماناجمنت est actuellement défini dans la langue française comme conduite, gestion, administration et direction d'une organisation. Donc voilà, كدير ليا القياده والتسيير ديال واحد وكدير ليا الاداره كذلك، وكدير ليا التوجيه ديال واحد لورغانيزاسيون. كندوي على لورغانيزاسيون ديجا شفنا شنو هي لورغانيزاسيون. دونك فوالا، دونك كدير ليا القياده والجيستيون، تسيير، كتقود واحد لورغانيزاسيون وكتسيرها، وكدير الاداره ديالها ادمينستراسيون، كتادمينستري، وكدير ديريكسيون والتوجيه ديال هاد لورغانيزاسيون فيغ لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف بريديفيني كيف ما شفنا. دونك فوالا l'origine du terme management. نشوفوا هنايا les autres synonymes modernes du management les couramment utilisés sont. هنا قال لك لي زوتر سينونيم، يعني المرادفات الاخرى في وقتنا الحالي اكتيالمون مودرن، ستادير اكتيالمون يعني ديال الماناجمنت كورامون اللي كيتيزيو. باغ اكزومبل غنشوفوا هنايا سينونيم مودرن ولوريجين. دونك سينونيم عندي جيري اي جيستيون، لوريجين ديالها فيرب لاتين، جات يعني من اللاتين الغريس اليونان لاتينيه. Donc, gérer, qui signifie conduire, diriger, gouverner. اللي كتعني ليا ندير القياده ديال واحد لورغانيزاسيون ونديريجيها، يعني ندير لها الجيستيون ونغوفيرني. غوفيرني هي ندير الحكامه، كتكون انت هو الماناجر، انت هو اللي كتحكم. يعني ملي كتولي تقول شاك بيرسون شاك اوفري باغ اكزومبل تدير، دونك راك تكون عندك واحد الحكامه في يدك. علاش؟ يعني انت قاري عليه وفوق منه، فهمتي، وكتقن هاد الماناجمنت هادي. دونك راه فوالا غادي تكون بطبيعه الحال غادي يسمع ليك. و ادمينستري اي ادمينستراسيون. ادمينستري لو فيرب ادمينستري ديريفي لو مو ادمينستراسيون. دونك فوالا الفيرب ادمينسترار كي سينيف، هادي في الغريس يعني في اليونان مش مشتق، كي ديزين جيري ان بيان، كتعني ليا كتجيري واحد البيان، يعني كتسير لي واحد البيان. باغ اكزومبل فواحد الاداره انت كتسير الاداره، دونك راك دير لادمينستراسيون. دونك فوالا سي سينونيم سو رابورت à des activités effectuées par le manager.
هاد لي سينونيم راه واحد لاكتيفيتي شكون اللي كيديرها ايفيكتي او بيان رياليزي باغ لو ماناجر. الماناجر هو اللي كيديرها. وغادي نشوفوا هادشي في الشابيتر 2 اللي هو ال 4 بي او دي سي. هاد بي او دي سي سي تري امبورطون خاصكم تكونوا حافظينها. بلانيفي اورغانيزي ديريجي اي كونترولي. الاختصار ديالها بي او دي سي. غنشوفوا في الشابيتر 2 اللي هو البروسيسيس دو ماناجمنت. البروسيسيس دو ماناجمنت هو هذا بلانيفي، مي غادي نتعمقوا فيه اكثر ان شاء الله. بلانيفي اورغانيزي، كدير بلانيفيكاسيون، كتحط واحد البلان يعني ديال البلانيفيكاسيون، تخطيط كتخطط، وكتورغانيزي يعني كتنظم، وكديريجي سير، كتكونترولي، كدير المراقبه من بعد ابخي المراقبه. ولوردر ديال الترتيب ديالهم سي ان تري امبورطون. بلانيفي ابخي اورغانيزي ابخي ديريجي اي كونترولي. ما يمكنش نشونجيو لوردر. دونك فوالا. Maintenant, غادي نشوفوا الديفينيسيون دي كونسيبت دو ماناجمنت. غنشوفوا شنو هي الماناجمنت. الديفينيسيون proposée par les auteurs en management. يعني الديفينيسيون المقترح باغ هذوك الكتاب، يعني دوك المؤرخين ديال الماناجمنت. كاين تايلور، فايلور، بيرل اي مينز. دونك غنشوف كل واحد كيفاش عرف لينا يعني الماناجمنت. سولون تايلور كيقول لي الى ديفيني لو سيانتيفيك ماناجمنت. ديفيني داك تايلور اصلا هو عالم الرياضيات. المهم عرف لي هاد الماناجمنت هادي سيانتيفيكمون يعني علميا بالعلم، يعني بالسيونس كي اون اورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي او سين دي اتوليي دين انتربريز. واحد لاتوليي دين انتربريز. دونك فوالا هو عرف لي هاد تايلور عرف لي هاد الماناجمنت. قال لك هي واحد لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. هاد لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي هي او اس تي. او اس تي لو اس تي ان شاء الله غادي نشوفوها وغادي نتعمقوا فيها في لي زيكول ماناجيريال في المدارس ولي تيوريسيان ديال يعني المدارس ديال الماناجمنت غادي نشوفوها ان شاء الله. هذا تايلور هو اللي خرج ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي، يعني التنظيم يعني العلمي للعمل. التنظيم يعني بواحد الطريقه اللي مميزه وغادي نشوفوها ان شاء الله نتعمقوا فيها. اي اونسيان دي اتولي دي لونتربريز، يعني هي واحد هي اللي كتنظم ليا لونتربريز. الماناجمنت هي اللي كتنظم ليا لونتربريز. هادشي اللي بيقول لنا تايلور من الديفينيسيون ديالو سي كلير. دونك فوالا فايول pardon, il a décrit les composants de la fonction administrative. Donc voilà هو كتب لي عطانا واحد لي كومبوزون دو لا فونكسيون ادمينستراتيف. عطاني يعني هاد باش دير واحد لادمينستراسيون خاص يكون عندك واحد لي فونكسيون اللي هما هادو 1 2 3 4 5 فونكسيون. يعني 5 فونكسيون اللي هما prévoir, organiser, commander, coordonner, contrôler. prévoir واحد بري يعني واحد الرؤيه. prévoir voir le verbe voir هو يرى. دونك بري هي رؤيه قبليه، كتشوف واحد الرؤيه القبليه في لونتربريز بعدا. ابري راه مهم سي تري امبورطون. كدير لورغانيزاسيون تنظيم، كدير الكوموندمون يعني كتكوموندي في دوك لي زوفريي، وكدير الكوردوناسيون يعني كتنسق بيناتهم. كومونداسيون كوردوني يعني كوردوني اونتر لي زومبلويي، يعني كدير التنسيق بيناتهم باش يكون داكشي سي تري اورغانيزي كيف ما شفنا قبل. هاي فين اورغانيزي. وعاد ابري كدير الكونترول. دونك كدير واحد الرؤيه قبليه كتنظم ما بيناتهم. ابري كتكوموندي كدير تحكم فيهم انت دير هادي انت دير هادي. ابري كدير التنسيق ما بيناتهم. ابري كتراقبهم. دونك فوالا هذا هو فايلور اش كيقول لنا في الديفينيسيون ديالو. وبيرل اي مينز ايزون ميز لاكسنت سور لو رول دي ديريجون. الغول يعني الهدف، يعني الغول ديال لي ديريجون ou دي ماناجر. ديريجون هما اللي كيسيروا ليا لونتربريز ولا الماناجر المدير. سو ديرنيير شكون هو هذا الماناجر assure les fonctions précédemment décrites et n'est pas forcément propriétaire de l'entreprise qu'il dirige. دونك هنا كيقول لك هاد اللي ديرنا هاد الماناجر هذا راه عنده واحد لي فونكسيون لي بريسيدامون ديكري، يعني اللي هما معرفين من قبل. يعني با فورسيمون بروبريتير يعني عمليه دو لونتربريز، يعني كيكون ديجا يعني هاد الماناجر هذا عارف دوك لي فونكسيون ديالو اللي عليه، وهما اللي قلنا قبل اللي هما ممكن نرجع ليهم
فوالا هما فين هما. هو البروسيسيس دو ماناجمنت هو البلانيفي اورغانيزي ديريجي اي كونترولي. دونك فوالا هادو هما les fonctions les précédemment définies de l'entreprise. Donc voilà, définition proposée par les auteurs de management, définition des concepts de management. Donc voilà. Mais il y a deux définitions. Peter Drucker, le management est une activité vise à obtenir un résultat collectif des hommes en leur donnant un but commun. Donc هنا كيقول لك لو ماناجمنت هاد بيتر دراكر كيقول لو ماناجمنت ايتين واحد الاكتيفيتي كيف ما شفنا ديجا في البروميير ديفينيسيون. هذه ماناجمنت دو كما كتشوفوا ماشي ماناجمنت ماناجمنت كما كنعرف انيتي دو ريبارتيسيون انيتي دو برودكسيون اكسيتيرا. هنايا كتشوفوا معايا الماناجمنت سي تري امبورطون واحد الموديل اللي هو مهم. المهم لو ماناجمنت ايتين اكتيفيتي كما شفنا في الديفينيسيون الاول اكتيفيتي فيز ا اوبتونير اللي كتهدف ليا ان ريزولتا باش نرياليزي واحد ريزولتا كوليكتيف جماعيه في الصالح ديالنا كاملين وديال لونتربريز اللي هو تري امبورطون. دونك ملي كنقول في الصالح ديال لونتربريز راه في الصالح ديال كلشي اللي خدام في لونتربريز. دي زوم دونك هذوك لي زوم خدام في لونتربريز دي زوم كنعني بهم لي ديريجون لي زومبلويي الكونطابل اكسيتيرا اون لور دون ان بوت كومون وكيكون عندنا واحد لوبجيكتيف واحد البيت واحد الهدف مشترك بيناتنا. ان اورغانيزاسيون كونفونابل تكون واحد لورغانيزاسيون كونفونابل اي ان فورماسيون نيسيسير وكيكون عندنا واحد الفورماسيون يعني واحد التكوين ضروري pour qu'il soit performant et puisse s'adapter au changement. وكيكون عندنا واحد حنا كديريجون يعني اللي تكون واحد ديريجون سيتادير تكون واحد الماناجر خاص يكون عندك واحد التكوين اللي ضروري يعني تكون عندك لي كومبيتونس ولي بيرفورمانس اللي كيسمحوا لك بانك باش تكون ديريجون كي سوا بيرفورمون اي بويس باش سادابتي او شونجمون باش تادابتا مع التغير. تقدر يوقع شي مشكل في لونتربريز دونك هادوك الفورماسيون يعني واحد البون فورماسيون اللي عندك نتايا كديريجون تقدر رغم يعني السيتياسيون اللي كتمر منها صعيبه يعني لونتربريز كتمر من واحد ديفيكولتي دونك نتايا تقدر تادابتا وترجع لونتربريز ما تخليهاش دير فايت. دونك فوالا كورني اي مونتيل. المهم هنا كورني اي مونتيل كيعرف ليا الماناجمنت. لو ماناجمنت اي اون فونكسيون دو ديريجي اي جيري راسيونيلمون اون اورغانيزاسيون. دونك هنايا لو ماناجمنت اون فاسون دو ديريجي واحد ديريجي كديريجي وكتجيري راسيونيلمون بعقلانيه راسيونيل كتكون راسيونيل اون اورغانيزاسيون تسير ليا واحد لورغانيزاسيون دونك يعني بواحد العقلانيه ماشي بعشوائيه ولا كذا كتخدم عقلك دورغانيزي لي زاكتيفيتي وكتنظم ليا هذوك الانشطه اللي كدير دو فيكسي لي زوبجيكتيف كتفيكسي في الاول واحد لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا بري ديفيني اي دو باتير دي استراتيجي وكدير واحد دي استراتيجي ا لونغ تيرم و ا كور تيرم ا موين تيرم بيان سور. علاش؟ لان ما كتكونش غادي بواحد العشوائيه كتكون واحد لي استراتيجي مسطرهم من قبل. Donc ceci est atteint grâce à une meilleure utilisation des ressources. وبفضل هذا استخدام افضل ديال لي ريسورس ايمان وماتيريال يعني لي ريسورس ايمان اي ماتيريال. ريسورس ايمان هما الموارد البشريه والماتيريال هما الموارد ماديه. دون لو بيت هنايا ريسورس ايمان باغ اكزومبل لي زوفريي هذوك الناس خدامين اكسيتيرا. ماتيريال باغ اكزومبل ماتيير بروميير لي برودوي سيمي فيني المهم لي مويان اللي كنخدم بهم في لونتربريز اكسيتيرا دون لو بيت داكرواتر وهادشي كامل بهدف واحد l'objectif li atteindre c'est-à-dire d'accroître la rentabilité et l'efficacité de l'entreprise باش نحصل على واحد الرونطابيليتي واحد الفعاليه ديال لونتربريز. دونك فوالا الرونطابيليتي سي ان تري امبورطون نحقق واحد الرونطابيليتي اللي مزيانه دونك واحد ليفيكاسيتي واحد الفعاليه ديال لونتربريز كون لونتربريز غادي عندي مزيان كلشي هو هذا. دونك فوالا définition du concept de management. Une définition synthétique du management. نشوف واحد définition synthétique اللي هو هذا ال PODC اللي ديجا شفنا هو اللي très important. عقلوا معايا les définitions les plus classiques دي يعني les plus classiques نقول les plus anciens
du management se rapporte toujours à des activités ou des tâches en série que doit continuellement assurer le manager. Donc voilà, les définitions les plus anciennes, les définitions ديال المانجمنت القدام كيقول لك هنايا اللي داز عليهم الوقت ديجا ماشي actuellement se rapporte toujours à des activités كانوا كيرتبطوا لي باللي زاكتيفيتي او دي طاش يعني المهام اون سيري دوك المهم كيرتبطوا لي هنايا بدوك لي طاش اللي كيديروا لي زوفريي اسير لو ماناجر وهذوك يعني دوك التعليمات اللي كيعطي الماناجر ها هما بلانيفيي اورغانيزي ديريجي كونترولي بي او دي سي تحفظ هذه بي او دي سي ما يمكنش تشونجي واحد فيها كيجي ضروري اوبليغاتوار كون بلانيفيكاسيون ويتبعها الاورغانيزاسيون ويتبعها ودير ديريجي او contrôle. Voilà. Afin de simplifier, on retient dans ce cours la définition suivante. La définition, c'est très important. La définition مبنية على les définitions les anciens ou les actuellement. حاولنا نجمعوا بيناتهم باش نعطي واحد définition يكون لي très clair و très simple. واخا ديفينيسيون ديال الماناجمنت كاين بليزيغ ديفينيسيون ما عاداش الماناجمنت يقول لك شي واحد عطاني ديفينيسيون ديال الماناجمنت ولا نص ديال الماناجمنت ما كاينش ديفينيسيون محدده كما كتشوفوا. المهم لي تيوريسيان كل واحد عرفها من المنطلق ديالو هو من الزاويه ديالو هو من المنظور ديالو هو دونك ما عندهاش الماناجمنت ديفينيسيون محدد كل واحد واش كيقول. دونك فوالا هنايا باش حنايا غادي نبسطوا لو ماناجر سي ترانسفورمي لو ترافاي des autres en performance durable. يعني هنايا الماناجر اش كيدير ليا كي ترانسفورمي كيحول ليا لو ترافاي دي زوتر اون بيرفورمانس ديرابل كيحول ليا العمل ديال دوك لي زوفري بواحد بيرفورمانس بواحد الاداء اللي كيكون مزيان وديرابل ستادير ا لونغ تيرم. دونك فوالا le management désigne ici un processus par lequel des résultats sont obtenus de façon efficace et efficiente via et avec autrui. Donc voilà, le management qui يقول لك كتعني ليا هنا واحد processus c'est-à-dire l'ensemble des étapes par lesquelles des résultats sont obtenus de façon واحد résultat اللي ممكن نحصلوا عليها انطلاقا من هذيك l'efficacité اللي ديجا شرحنا l'efficacité اللي ديجا شرحنا و l'efficience. Donc voilà, le terme processus لو تيرم بروسيسيس اش كيعني هنايا كاين اللي كتسول على لو تيرم بروسيسيس كيقول لك البروسيسيس سي ان لونسومبل دي زيتاب وي مي هنايا كوريسبون شاك ديفينيسيون سا ديبون على فين كندوي وكذا اي تيرم راه كيتشونجا على حسب الدومين اللي كدوي فيه. دونك فوالا هذه ديما دايرها ماشي هذا عنده ديفينيسيون ديالو راه صافي لا. دونك فوالا كوريسبون او اكتيفيتي فوندامونتال هنايا يعني لي يعني دوك لي زاكتيفيتي فوندامونتال ديال ماناجر اللي هما شنو يعني هنايا كيعني لي البروسيسيس هنا في الماناجمنت ديال الاس 2 كيعني لي انهم واحد الانشطه اللي كيمارسها الماناجر وهاد الانشطه كتكون اساسيه هي البلانيفيكاسيون و لورغانيزاسيون و لا ديريكسيون اي لو كونترول اللي هي ديال بلانيفيكاسيون كتبلانيفي و لورغانيزاسيون كدير كتورغانيزي la direction que diriger ou le contrôle que contrôler il y a PODC. Donc voilà, c'est très important. Donc voilà, هنا غادي نسالي الفيديو باش ما يكونش فيديو طويل بزاف. دونك وفي لا فيديو بريسيدون ان شاء الله غادي نشوفوا الماناجمنت ارت و سيونس بارفوا كتكون ارت بارفوا كتكون سيونس غادي نشوفوا ان شاء الله. ما نساش الى عجبك الفيديو دعمنا باشتراك في القناه ما نساش تفعيل زر الجرس و شي لايك وما نساش دير شي كومونتير تحفيزي باش تحفزنا. دونك فوالا وما نساش تبارطاجي مع اي واحد عنده هذا الموديل هذا ديال الماناجمنت اس 2. شكرا للمشاهده مره اخرى.